منطقة الأمينونو اسطنبول، واليوم نحن حنوريكم كل شيء تفاصيل مدينة الأمينونو. وهنا في جسر وقريب من جسر الغلطة هذا الجسر. وكمان قريب هيا على البحر. فهلا قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس تحت. ويلا نبلش. هلا نحن طالعين على هذا الجسر. يلا معنا السيد أمير وعدي. هاي عدي وهاي السيد أمير. وين رايحين هلا؟ وكمان في ترامفاي. شو في؟ ترامفاي. ترامفاي. جسر رايحين نحن والسيد عدي أنا شو اسمي؟ والسيد أمير. حبايب قلبي منورين. هلا خلونا نمشي على العشب مو أحلى وكمان أقرب. شو عدي؟ طيب. نروح على العشاء؟ شو حد بعض؟ شي حد أخوك؟ يعني مدينة كتير قديمة كتير. يعني في هون حارات فوتوا فيها كتير شيء قديم. قديم يعني الشغلات. شو كمان؟ هلا نحن وصلنا باقينا شوي بنوصل على الدرج. فيلا. يلا. بابا في درج متشكك. وين الدراج عدي؟ درج متحرك. تمام درج درج على الكهرباء. شو اسمه هذا الجسر عدي؟ شو بتحب تقول له كلمة لأخوك أمير؟ هاي أمير. فهلا لك هون الدرج في درج متحرك، يعني يلي بيحب يطلع على الدرج المتحرك، وفي كمان درج عادي. انا بحب اطلع على الدرج المتحرك لانه على الدرج الثاني ما بحب اطلع عليه لانه يتعبوا اجري. عشان كده كثير بحب الدرج المتحرك. بس بالنسبة ما بنلاقي كثير درج يعني متحرك للنزلة ما بنلاقي، بس أمين بلاقي. أنا ما بعرف وين في الطرف الثاني من هون من هذا الجسر، يعني هيك الجسر هيك. هلا وين الدرج يا شباب؟ هون بس يمكن مو شغال. هلا الدرج طالعين على الجسر. واو منطقة كتير حلوة. معنا السيد أمير وعدي. عم يعملوا رياضة هلا على الدرج. باي. هذا الدرج كثير بطالع أصفار، عشان هيك أنا ما بحب الصيد. واو كله ماشي. الدرج الثاني. طم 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 طم. هذا بسبب الترامفاي. سبب الترامفاي. الله شوفوا هالمنظر الجميل. من هون مثل النمل. منظر جميل مع أمير وعدي الغاليين. خذ خذ. فهلا رحنا رايحين على الطرف الثاني وراح هون حتى في كمان يعني بيطل كمان. شو في هون؟ هون بترجع. هون بترجع. هون الطرف الثاني. هيك بتنزلوا لهونيك. بتنزلوا هون كثير خذ عليك لهونيك انت وياه. ونحن
وصلنا الليل هذيك المرة طولنا نحن ما لقينا يعني الباص. في جوامع. ايه هنيك في كثير جوامع، في تقريبا شي 7 جوامع، 11 يعني. هلا في فوقنا ترونفاي. تحت بالبحر في وز قرب عليه. وبيجي كثير نوارد. يمكن وين؟ نغرس. هذول يمكن نغرس. فهلا نفسها تطلع منشان تتصور. هيك تطلع منشان تركب قطار، بس نحن نطلع منشان نتصور. نحن هذيك المرة بالشتاء كمان في كم صورة أنا متصورهم، بس أمير ما تصور. لا أمير متصور، بس أمير أنا وقتها كنت أزعجه مشان هيك يعصب مني ما يصور. هذا هي. واليوم كمان حابب أزعجه. على فكرة يلي ما بيعرف أنا بالمدرسة دائما عندي يضايقني بالبداية، مشان هيك أنا بكون ما عندي شي أعمله، ما عندي رفقات، وكمان عندي بس كم في 3 إخوان وأنا الرابع. ما عنا شي نعمله، نجي تعالوا نطلع لفوق نورجيكم من فوق. المنظر الحلو. كتير يعني عالي. الكل من فوق الطابق الخامس أو السادس. الكل من فوق بيبين مثل الكرنجة. يعني نملة. الكرنجة هي بالترتيب. دخوني وين؟ احنا وصلنا عند الترامباي، بس إذا درنا هيك وصلنا هنيك ونلاقي هنيك الهيك. محل عم نتصور. هون المنظر. رائع. هون نشوفه من تحت الوز. غلطة. في أصل غلطة. هذا كل غلطة. بس هلا هو وين هذيك المرة اللي احنا رحنا عليه وقال بابا انه عم يعملوا لهم ترميم. ترميم. شو؟ يعني صيانة. صيانة. مكانهم فاضي كثير. قرية ضعيفة. يا سلام. هلا وين صرنا؟ هون أعلى من الطابق الخامس. إذا طلعتوا لهون أنت أول مرة بتيجي لهون؟ ما طلعت على هذا السرعة. هون إذا طلعتوا صورتوا يو كثير عالي. لا تعملوا هي الحركة على الأساس هيك لأنه هي بفكروا. هون لكم الكل بيبين من هون مثل الكرنجة. فهلا خلونا ننزل ونروح على الطرف الثاني. طيب نروح من هونيك. طيب تعالوا معنا. Şuradan köprüyü alabilir miyiz Reyhan? ياي بعرض شيء بيقطع القلب. يلا شو بتحبوا تقولوا اخر المقطع؟ بس صور لهم هيك المنظر الحلو. قربوا هيك قربوا. على المنظر مع أحوال. قرب هيك حد اخوك، قرب حد اخوك. صور لهم السفينة هي.